السلام عليكم الدراري، معكم كريبتو بالدارجة pour une vidéo واحدة اخرى. اليوم جينا نهضروا لكم على واحد ال meme coins اللي يقدر يحقق 10 حتى ل 100 مرة الثمن ديالو في هذا ال bull market. فتبعوا معنا la vidéo حتى الاخر الا بغيتو تعرفوا شنو هو هذا ال meme coin. قبل ما نهضر لكم على شنو هي هاد la crypto ولا هاد ال meme coin اللي غادي تضرب لنا 10 حتى 100 مرة الثمن ديالها في هاد ال bull market، خصنا نهضروا على البلوك تشين فين كاين هاد ال meme coin هذا. والبلوك تشين فين كاين هاد ال meme coin هو البلوك تشين ديال Toncoin. Toncoin طلع في ال top 10 ديال العملات الرقمية مؤخرا، هادي تقريبا واحد شهرين ولا 3 شهور. فليبانا الكاردانو، فليبانا شيبا اينو، فليبانا بولكادوت، افالانش، ترون، داز على هذا الشيء كامل. وهاد Toncoin هذا هو البلوك تشين ديال تيليجرام اللي هو اللي حنايا كنستعملوه. الا ما كنتوش مابونيين لينا في التليجرام، دخلوا باش تابوناو لينا، راه غتلقاو الرابط ديالنا في القناة الوصف، ولا غادي تلقاوه الا جيتو ال profil ديالنا في يوتيوب، غادي تلقاو هنايا ال links ديالنا، غادي تلقاو تيليجرام، غتلقاو كلشي، x.com، انستغرام وشي الاخر. المهم، Toncoin اللي هو العملة الرقمية ديال التليجرام اللي وصلت دابا للثمن ديال 5.9 دولار، اللي ضربات 10 المرات الثمن ديالها من اول مرة تليستات في Coinbase، في plutôt في CoinMarketCap ماشي Coinbase. تدقيق، ضربات 13.15 المرة الثمن ديالها. market cap ديالها داير 20 ديال المليار ديال الدولار، ومازال يقدر يطلع من هنا لل top ديال ال bull market. علاش كنهضر لكم على هاد la crypto هادي؟ حيت هي كريبتو جديدة ديال التليجرام اللي تلونسات، هي ماشي شي جديده، تلونسات في 2021، ولكن هي نسبيا جديدة بالنسبة les cryptos الاخرين، و développement بالنسبة l'écosystème ديالها بدا كيتزداد. هنا الا جينا ل CoinGecko ودرنا TON ecosystem، TON هو ال ticker ديال Toncoin، غادي تلقاو بان اول كريبتو اللي غادي تبان لنا هنايا هي Resistance Dog. وهاد الكريبتو هي اللي غادي نهضروا عليها، اللي هو ال meme coin ديالنا. وهاد ال meme coin ديالنا شكون اللي دارو؟ دارو نيشان مول تيليجرام، ال créateur المؤسس ديال تيليجرام، هو دار هاد ال meme coin. دارو باش يحارب l'anonymat، وواحد الطريقة ديال كيهضر عليه في les réseaux sociaux، كيهضر، ماشي كيحارب l'anonymat، بالعكس كيشجع l'anonymat وكيشجع ان بنادم ما يكونوش les transactions ديالو معروفين في السوق ديال العملات الرقميه، وكيشجع l'anonymat en général، ماشي كلشي يكون بال contrôle ديال ال gouvernement. المهم، داكشي علاش سميتو Resistance Dog. ال market cap ديالو 76 مليون ديال الدولار. du coup يقدر الى وصلنا غير 760 مليون ديال الدولار، اللي هو والو par rapport les cryptos الاخرين، ال meme coins الاخرين اللي كاينين في ال layer ones الاخرين، حيت Toncoin layer 1، راه غيضرب لنا الثمن ديالو في 10. الثمن ديالو في 10 فين غادي يحط لنا؟ غادي يحط لنا في الثمن ديال 7.4 دولار. هو déjà ضرب الثمن ديالو في 10 من اول مرة تقريبا فاش تلونسا كان 0.018، لا plutôt ضرب الثمن ديالو تقريبا في 8 ولا 9 بالنسبه، حيت طلع ال all time ديالو 0.93، وهاد القيمة هادي صحح فيها ورجع لنا دابا للثمن ديال 0.76. انا ما كنهضر على هادشي، ما كنهضرش عليه في المدى القريب، كنهضر عليه في المدى البعيد، بالنسبة من هنايا لل top ديال ال bull market، فاش غادي يطوبي البيتكوين وغيبداو ال altcoins كيتفرقعوا في ال altcoin season اللي كتكون ديما من مورا ال top ديال ال bull market ديال البيتكوين، ال top ديال البيتكوين surtout. alors قلنا ال market cap ديالها 76 مليون ديال الدولار، circulating supply 100 ديال المليون، total supply 100 ديال المليون، ال max supply 100 ديال المليون، ما كتزيد ما كتنقص. ندخلوا ال website ديالها نشوفوا دغيا دغيا ال site ديالها. ال site ديالها زوين، انا بعدا كيعجبني. Resistance Dog كيدير la cape ديالو وكيتخبى تيمشي. المهم، بعدا ال site ديالهم très bien fait. هنايا كيقولوا لك هي الحاجة الوحيدة اللي علاش دابا حتى الان مازال ال market cap ديالها ناقص، حيت هذا ال Resistance Dog ما كاينش في بزاف ديال CEX ولا centralized exchange، CEX. اللي جينا هنا ودرنا market، غادي نلقاو بانه كاين غير في STON، اللي هو حتى هو projet زوين، اللي هو decentralized exchange ديال تيليجرام، ston.finance، وكاين في DDoS. alors هادشي علاش كيعطينا potentiel ان هاد la crypto هادي ولا plutôt هاد ال meme coin هذا غادي يطلع ويقدر يزيد يتفرقع. هنا كيقولوا، كيوريوك كيفاش غتقدر تبيعو. خصك تدخل وتيليشارجي Tonkeeper، اللي هو ال wallet ديال Toncoin. وغير خصك من موراها تبريدجي. المهم الا كان عندك كريبتو في شي بلوكشين وحده اخرى بحال l'Ethereum، بحال Solana ولا شي حاجة اخرى، كتبريدجي الكريبتو ديالك ال TON بهاد البريدجات اللي غيبانوا لك هنايا، RocketX و FixedFloat، ولا في centralized exchange. وموراها غادي تشري Toncoin ديالك، غتسوابيه شنو سميتو بالنسبة لل Rido، حيت غير خصك ضروري Toncoin باش دير swap وتشري ال Rido اللي هو ال ticker ديالنا ديال Resistance Dog هنايا. المهم، our vision, a homage of the creation of Pavel Durov، المهم founder of TON، المهم Resistance Dog, symbolic representation of our fight against censorship and freedom through digital resistance. داكشي exactement اللي قلت لكم، كيحاولوا يحاربوا censorship و كيبغيو بحال يديروا un mouvement ديال اللي غادي يحاربوا ان ال contrôle ديال la société، ماشي ديال la société، ديال plutôt ديال ال gouvernement، و ان بنادم ما يتسونسوراش. المهم داكشي علاش سميتو Resistance Dog من الاخر. Alors هنايا كيقول لك liquidity pool burn، total supply 100 مليون، taxes ما فيه حتى شي zéro، contrat renounce باش تقدر تميني. المهم هو meme coin اللي كيحاول انه يديبلاصا بال socials. هادشي بالنسبة لل Rido. اللي جينا دخلنا لل CoinMarketCap وشفنا عندنا layer ones واول ال meme coins اللي كاينين فيهم، كتلقى بان بحال دابا عندك l'Ethereum. كما كتعرفوا، في الاول، دابا شيبا مابقاش ERC 20، ولكن في الاول Shiba Inu كان تلونسا 100% في l'Ethereum، كان ERC 20. Du coup انا مازال كنعتبرو بانه meme coin، اول meme coin ديال البلوك تشين ديال l'Ethereum. Shiba Inu market cap ديالو 14 المليار. Toncoin دابا ال market cap ديالو 20 مليار ديال الدولار، كان مازال غادي يطلع من هنا لل top ديال ال bull market. Ethereum راه تقريبا فايتو بواحد المهم اكثر من 10، قول واحد 17 مره ولا واحد 15 مرة الثمن ديالو، نقولوا حتى 20 مرة الثمن ديالو باش نارونديسيو. l'Ethereum فايتو ب 20 مرة في الثمن. Toncoin مازال غادي يزيد يطلع، ما غيوصل، ما كنقولكمش انه غيوصل للقيم ديال l'Ethereum، ولكن كنقول لكم انه غادي يوصل، يقدر يوصل 40، 60، peut-être حتى ل 100. هادشي ça dépend toujours من ال total market cap اللي غادي يوصل لنا العملات الرقمية في ال top ديال ال bull market. الا جينا نشوفوا، كما قلت لكم، اول كريبتو وثاني كريبتو، بحال دابا عندنا plutôt meme coin، بحال دابا عندنا Pepe ديال 3 ديال المليار ديال الدولار، اللي هو ثاني كريبتو ولا plutôt ثاني meme coin كاين في l'Ethereum، ديال 3 ديال المليار ديال الدولار. كتجيو تشوفوا ال meme coins الاخرين، Dogwifhat اول meme coin كاين في Solana ديال 3 ديال المليار ديال الدولار. اول meme coin ديال اي layer 1 كتلقاه ضارب ملايير ديال ال market cap. داكشي علاش انا كنظن بان ال Rido غادي يطلع لكثر من مليار ديال الدولار، الشيء اللي غادي يحطو في اكثر من 10 ديال المرات الثمن ديالو بالنسبة لهاد ال bull market هذا. هادشي اللي كاين pour هاد la vidéo. ما تنساوش تابوناو la chaîne، تفعلوا الجرس، وتخليونا في les commentaires العملات الرقمية اللي بغيتونا نهضروا عليهم. راه شحال هادي ما درت في يوتيوب، ولكن راني actif في تيك توك، فإلا كنتوش متبعونا على تيك توك تابوناو la chaîne ديالنا تيك توك، راه حنا on est beaucoup plus actif ولا كنحطو beaucoup plus ديال الفيديوهات في القناة ديالنا ديال تيك توك. عاونونا نوصلوا ل 10 K، ونتلاقاو المرة الجاية pour une prochaine vidéo على العملات الرقميه.